احنا جينا هانا نطلب الله، ما جينا عشان نجحف بالكريك. يا أنور، شوف، أنا شديها لك في أقرب وقت، وبعدين أنت في السعودية، أنت بتطلب الله. يا أخي، شرق عليك، مالك أنت هكذا؟ لا تأخرنا، اقضب. مالك بتصيح ودخلت القهوة بالمزرعة؟ أنت باين عليك الهدى مش هاني. كل واحد يشتي مني زلط، واحد يشتي حق إيجار، واحد يشتي مصاريف، واحد يشتي زلط عندي له. رح لك من عندي، أقسم بالله لا طيف راسك هانا. يا أخي، أقول لك والله ما تخرج تلفونك ونخطى نلعب أنا وأنت، والدراسة خليها لها الحين وبس. أنت يا زيد موسوخ، وأنا أجلس أذاكر عندك، في الآخر بتدور تمسخ لي. خاطرك خاطرك، أنا شارح لي. دين دين، وأبوك بيخزن ب10,000، ب15,000، وأنت بتجي تقول لك حاجة، رح لك من عندي، لا تجيب سورتك مرة ثانية. هذا الحين خلاص. مالك؟ تعوذ من الشيطان، مالك أنت والسلاح هذا؟ أخي، والله ما جيت أتدين منك إلا قد الضرورة، ما في البيت حتى حاجة نأكلها. وبعدين شوف، حتى لو معي زلط ما عاد أدي لك ولا ريال. أو أنا راجع، أو أنا رجعت أشقي عليك وعلى أبوك، هذا الذي جالس لي في صنعاء. طيب يا أخي، كيف نفعل؟ نجلس بالبيت نموت جوع. وروحوا اطلبوا الله ورجعكم معكم سمك، بعتوهن وحاسبتوني حق الإيجار. الله يفتح عليكم. يلا، سلامك، الله يفتح عليك، الله يفتح عليك يا غالي. سلام. حيا، حيا. إذا ما جاش العشي ورقم الحوالة مش عندي، عندك خبر. خاطرك. آه، آه. عزكم الله وخارجكم من البهذلة والحياة اللي احنا عايشينها في اليمن. ما بش معانا ما ناكل. أصبحت لقمة العيش صعبة على أغلب المواطنين. ضعنا في زمننا، ضعنا في وطننا، ودمرت أحلامنا اللي كنا نحلمها من زمان. يا الله، عزنا بعيشة تستاهل العيش، ولا عزنا ونحق بعدكم. الله يرحمك يا أباه، الله يرحمش. وإن شاء الله يعزنا ونلحق بعدكم أحسن من العيشة والبهذلة اللي احنا فيها. لا رواتب ولا كهرباء ولا ماء ولا الأسعار كل يوم تزيد يوم بعد يوم. آه، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما تشتي يا أخي؟ قالك سرت اشتري ضحي. صاحب البيت كودني الرفع لي يومين عشان أدي إيجار البيت. ماشي عيطردني. كيف الحال، كيف الحال يا أبو عبد الله؟ ما معي إلا أتصل عند عبد الله يحولني بزلط. ما بالله هو داري. اشتري هاي. أيوه. ألو، وينك يا ولدي؟ كيف وين أنا؟ قدك داري واصل في المزرعة، أين عاد أسير؟ سابر، سابر. ما بالله قلت أقول لك، لك شهرين ما بتحولش زلط يا صاحب البيت، قال عيطردنا إذا ما حاسبناش معانا يوم المهلة. ما قلت لي شهرين ما بنحولكش زلط، صاحب البيت يطردك. أنا منين أدي لك زلط؟ دبر نفسك من الجن يا ابني. أشتي 100,000 ضروري. كم تشتي؟ 100,000. وأنا منين أدي لك؟ قد احنا حالفين ما ناكل، عاد نجي ندور لك حق إيجار. عندك خبر، العشي ورقم الحوالة عندي. كيف قلت؟ لا أجي العشي إلا والحوالة عندك. منين أدبر لك للعشي 100,000؟ وبعدين للعشي عاد أبصر، عاد أبصر كيف. إذا ما جاش العشي ورقم الحوالة مش عندي، عندك خبر. خاطرك. قد زادت الأسعار والبيت هو إيجار، قد كل حاجة نار يا حضرة التجار. وانت يا ولد سير قل لهم ما بش. يلا روح. وين أروح لي؟ ما بش معنا خبز بالبيت. رح لك البيت، أنتم تشتوا طحين والحج يشتي إيجار 100,000 مدري إيش، منين ندي لكم زلط؟ خاطرك ما بش معنا بالبيت طحين. ندي لهم زلط؟ أكل البيت، طحين يشتوا مدري ما هو، وأبي سار يستأجر له في صنعاء. كان ما بش معنا بيت هانا، نرجع نشقى عليه لا صنعاء. دور لها إيجار. أصبحنا وأصبح الملك لله، يا فتاح يا رزاق يا كريم يا عظيم يا الله، ارضى علينا وعلى والدينا. مازن! يا مازن! يا أخي سراج، الحين نطلب الله، الحين نروح نتصل، الحين نروح البحر. اليوم الوقت متأخر. يلا هيا. يلا هيا. خرجنا، بسم الله، توكلنا على الله. هيا. ندي له الزلط؟ حتى لا نشتي سلف ولا اتصل واحد. ماعادش معي حتى رصيد. عادو يشتي زلط. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا عم ما تشتي؟ يا صالح، اسكه معك رصيد نتصل؟ دقيقة وارد لك. أيوه، أيوه، معي، بس اتصل بسرعة، الشارع لي، أنا معي عمل. ها. تسلم، تسلم، يلا دقيقة اتصل وارد لك. اسكه نسجل الرقم. هيا، اديت الزلط عشان ما نكون مستأجر قارب وذا. هيا، هيا انزل. هيا، ليش ما اديت زلط من البيت؟ ما اديت شوية، أنا راكن عليك. كيف أنا راكن عليك وأنت راكن عليك؟ كيف عاد قلت الحين نصطاد سمك وكيف على مال وأنت نحن لنا يوم بلا أكل والجهال بالبيت يشتوا مصاري كذا. من فين عاد نصطاد الحين؟ والله ما أدري كيف عنسوي. نروح الحين هكذا بدون شيء، بدون هكذا، كيف عنفعل الحين؟ ضروري ما نكون نصطاد، نشتي المقصود. يا الله، ما أدري كيف. أوف، خيرته. ما نعمل، هذا مكتوب لنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. خير يا شباب، ما بسمعكم تتكلموا على زلط ما زلط، ما بش معاكم للصيد. والله ما بالله يا غالي، أنا ركنت عليه وهو ركن علي، نحن عاد ولا واحد مننا ادى، احنا نشتي ندخل الحين نصطاد لنا يومين، يعلم الله ما غير بلا عاد والجهال يشتوا مصاريف وهذا، لكن خيرة الله هذا مكتوب لنا. يا عمي عادي، هذا القارب حقي، روح اطلب الله به، تدي لكم به بدون إيجار، عادي. أيوه. وروح اطلب الله ورجعكم معكم سمك، بعتوهن وحاسبتوني حق الإيجار. الله يفتح عليكم. يلا، سلامك الله، تعالى الله. هيا، توكلنا على الله. يلا، بسم الله، بسم الله، بسم الله. يا الله، تخارجنا من صباح الصبح. من هو هذا اللغج الذي بكر يتصل لي من الصباح؟ هذا رقم غريب، ما بش منه فايدة. ما له رد، مشغول، ما بيجاوبش. نتصل مرة ثانية. والله ارضاك وارضى علينا، اقسم بالله انه لغجة، ما بش معاه عمل. خلينا اجاوبه عينه ما يشتي هذا الهرم، يخلي الواحد حتى يرقد ويفتهن. ايوه يا اخي، ما تشتي؟ مالك بكرت تشغلني من صباح الصبح؟ من معي؟ مالك يا رياض، معك عبد الله. ها، معي عبد الله. ايوه، ما تشتي خي؟ مالك بكرت تشغلني من الصباح؟ ما بلا يا رياض، والله اني محتاج منك زلط، كم ما جا اشتي زلط ضروري. ابي ساكن في صنعاء قدك داري، يعني مستأجر في صنعاء، وذا الحين قد له شهرين ما بيحاسبش ايجار، ويشتي مني زلط. كم تشتي؟ ما اشتي الا 100,000 بس. 100,000؟ حد قال لك ان البنك المركزي تبعي ولا معي مطبعة وما اناش داري؟ وبعدين شوف، حتى لو معي زلط ما عاد ادي لك ولا ريال. او انا راجع، او انا رجعت اشقي عليك وعلى ابوك هذا الذي جالس لي في صنعاء والإيجارات على حسابي. ليش يا رياض هكذا؟ أنا ما قلت لكش ذلحين تشقى لا عليا ولا على أبي، أنا قلت لك لا تسلفني سلف، وأنا عاد أديها لك في أقرب وقت. لا تديها ولا عاد أسلفك. احترم نفسك وكن اعرف متى تتصل للواحد. جاي يصحيني من النوم. خاطرك. لغجة. ما قال لك؟ قال لك سلفني 100,000. قلبني البنك المركزي ولا كيف؟ أنا حرف أنت، لو معي 100,000 إن أنا مالش هانا. فاضي له. إنسان بغير عمل، بغير، استغفر الله العظيم. خلينا نرقد وخلينا نفتهن نطعم النوم. زد ريع شوية شوية بس، أتصل واحد ثاني أبصر لا يسلفني زلط. وفي السعودية. معك رصيد أساسي صح؟ يا أخي أيوة، اقطب اقطب، معي رصيد أساسي، اقطب، أنا مستعجل، ما أناش فاضي لك. يلا الآن الآن. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا مهند، أبي طرح لنا زلط نشل لنا غدا ولا ماشي؟ أبي يطرح لنا حق الغداء. أيوة، نشتي حق غدا. أخوتي، أبي كل همه إنه يخزن ويصرف لما معه زلط في القات، أما إحنا قدو قاسي وناسينا، لا هم لا عنده لا عندنا، ما بنأكل ولا ما بنشرب، أهم شيء إنه يدبر حق القات والتخزينات، وإحنا طز فينا. طيب يا أخي، كيف نفعل؟ نجلس بالبيت نموت جوع. طيب يا أخوتي، لا نموت جوع ولا شيء، أنا شاسير عند صاحب البقالة أشوف إذا بايجيب لنا حاجة دين نمشي يوم يومين وبنجيبه. بارك الله، ها؟ الله معك. بسم الله الرحمن الرحيم. أنور، كيف أنت؟ حيا بك يا أخي، ما هو المطلوب؟ والله ما بالله يا أنور، أنا محتاج زلط، واشتيك تقرضني 1000 سعودي. عبد الله، شوف، رحم لي والديك، احنا جينا هانا نطلب الله، ما جينا عشان نجحف بالكريك. يا أنور، شوف، أنا شديها لك في أقرب وقت، وبعدين أنت في السعودية، أنت بتطلب الله. يا أخي، شرق عليك، مالك أنت هكذا؟ لا تأخرنا، اقطب. قلنا لك ما نجمع ال100 إلا بعد هم ودحوس وجهد وتعب، خلها على الله. وأنت تشتي 1000، إنا لو به 1000 نحنا مفتهنين. يا أنور، والله ما هو سابر. سابر ونص. خاطرك. مالهم بيغلقوا التلفون لا وجه اليوم. قال لك ادي لي الزلط، ما ندي لهم. امسك، امسك تلفونك. هذا جاي يشغلنا. أجلس أشقي على العائلة والبيت في اليمن ولا أجي أشقي عليه؟ يا أخي، ادي لي دبال صغير. أيوه، ماشي. وكيلو دقيق. أيوه. وجبت لي كيلو رز وحبة شوكولاتة. وحبة شوكولاتة. أيوه. طيب. أين شوكولاتة تشتي؟ سعيد، سعيد. سعيد. مسجلهن لا بكرة أو لا بعده، وأنا شاحصل زلط وأجي أحاسبك. عادك تخلينا ننزل هذا كله، وعادك تشتي دين. أنت يا ابني ما بين دينكم، وخاصة أنتم بالذات. يا أخي والله ما جيت أتدين منك إلا قضية ضرورة، ما في البيت حتى حاجة نأكلها. أغني تشتي دين دين، وأبوك بيخزن ب10,000، ب15,000، وأنت بتجي تقول لك رحلك من عندي، لا تجيب سيرتك مرة ثانية. رحلك من هنا، عاد جاي تشتي دين. خلاص سابر، الله معك. لو أبي مهتم بنا مثل ما هو مهتم بالقات، ما ندور. لكن الله يرجع، ما عادوش احنا بس، الشعب كامل. حرام اليوم ما اخطى الله بزلطي. يا عبد الله! عبد الله! ما تشتي منه؟ أينه قال ما اشتي منه؟ وينه؟ مالك بتصيح؟ عادو جاهل لقنا. أين أخوك عبد الله؟ ماناش فاضي للجهال، وينه؟ مالك بتصيح؟ وذكرت القهوة بالمزرعة. أنت باين عليك الهدى يا مشهاني. هيا مالك يا زيد؟ قد لك ساعة بتلعب بالتلفون، أنت صيحتني نجي نذاكر. يا أخي خلينا نلعب، والله ما معانا من الدراسة فايدة، غير لا تعب على الفاضي. تعب على الفاضي. يعني إذا ما تعلمناش، من عيخدم البلاد؟ شوف من العلم، واحد مهندس، واحد دكتور، واحد طيار. يعني كل واحد شل مهنة من العلم. ما عاد تخدم البلاد إلا أنت. قلدك الله، هذا الصورة دكتور. وبعدين الوظائف عندنا ما بش، أكثرة الناس أعرفهم بيكملوا يدرسوا وتلقى عند صاحبه بيبيع بطاط. إذا أنا بننصحك لمصلحتك، وإذا ما توظفناش عادي، الدولة عاد تسبر ويرجع كل شيء. يا محمد، خلي نصيحتك لك. البلاد هذه قد خاربة خاربة، ما عاد بيخرج منها إلا الذي بيخرجوا منها. بعد أما اليمن خلاص ما عاد بش فيها خير، والله إن هي تدمرت، خلاص تدمرت. يا أخي أقول لك والله ما تخرج تلفونك ونخطى نلعب أنا وأنت، والدراسة خليها لها الحين وبس. أنت يا زيد موسوخ، وأنا أجلس أذاكر عندك، في الأخير بتدور تمسخني. خاطرك خاطرك، أنا شارح لي، وأنا شاسير أذاكر لنفسي وأجتهد لنفسي، والبلاد ما عاد ما تسبر طال الزمن ولا قصر. عبد الله، اشتي زلطي، وين زلطي؟ قد لها عندك سنة 200,000، أنا اشتي زلطي الآن، أنا محتاج ضروري. تمام، يا الله خراجك حلقت، كل واحد جاء يشتي زلط مني. حلقت ولا ما حلقت؟ حاسبني زلطي، أنا اشتي زلطي، صبرت عليك سنة، أرمخت اليوم إلا بزلطي، كذا بنقول لك. خبير، أنا ما عنديش لك زلط ولا شيء، قوم اذرف من هنا. أنا صبرت عليك كثير، وأنا بحاجة الفلوس ضروري. هذا الحين خلاص. مالك تعوذ من الشيطان، مالك أنت تسلم هذا؟ أتعوذ من الشيطان ما هو؟ زلطي اديها الآن، ماشي حرام ننثرها هنا. مالك تعوذ من الشيطان، زلطك تجي. بعيد البندق هذا من هنا، الحين داخلنا إبليس. صلي على النبي، مالك؟ تعوذ من الشيطان. تعوذ من الشيطان. صلي على النبي. شوف، أنا قد أنا ضابح للنخر. كل واحد يشتي مني زلط، واحد يشتي حق إيجار، واحد يشتي مصاريف، واحد يشتي زلط عندي له. رحلك من عندي، أقسم بالله لا طيفر راسك هنا. كما قد معك زلط اديته، ما بش معك عادي، خلاص تعوذ من إبليس وادي البندق. ارجع اطلع فوق المتر حقك بسرعة، لا تقرب لا عندي. ما بش لا بندق ولا حاجة، ولا عندي لك حتى زلط، يلا. خلاص، خلاص، على طول، على طول، ابشر، أنا عاد أرحلي ذحين ده. خلاص، ابشر. ما افعل أنا ذا الحين؟ ما افعل؟ كل واحد يشتي مني زلط، منين أدي لهم زلط أنا؟ هذاك يشتي، قال لك يطردوه من البيت، ويشتوا أكل. ما بالله حل واحد معي. رجال عادي. ماله هذا ما يفعل؟ ما بتفعل أنت برمالك؟ يا أخي خلاص، خلاص، أنا قد ضاقت، ضاقت. ما عاد دريت ما أفعل. مالك ما ضاقت عليك؟ صلي على النبي، ما به، ما به الأمان؟ مديون، مديون، واشتي زلط. كل واحد بيضغط عليا من جهة، ما بش معي زلط. صلي على النبي، مالك الدنيا سلامات. حق من هذا الآلي الذي معك؟ حقي، حقي، هذا حقي. ما دام هو حقك، الدنيا سلامات، بيع، بيع الآلي. ها؟ والله تشتري؟ أيوة، أنا عاد أشتري دي. كم علي دين كم؟ 200,000 دين. و100,000 إيجار. ونحسب مقاضي للبيت ب100,000، يعني 400,000. و100 احتياط أنا كم؟ 500,000. يلا، هات 500,000 وشله. خلاص، على طول الحق بعد. إن هذا انجنا، كل ما كذا يضبحوا بالواحد. أول شي عبد الله وذاحين الشيخ إبراهيم. ساعة نريع له. لا، وينك ذا الحين؟ كم لك يا أخي، كم لك؟ أنا أقول لك جيب سريع إلا تجلس تأخرنا. يا أخي، هجعني. تأخرنا، زحمة. إيش بلاك؟ مالك ضابح هكذا، كذا مهربن؟ شكلك ضابح، من ضبحك؟ يا أخي، هذا الشيخ عبد الله. الشيخ عبد الله يا أخي ضبحني. خلها على الله، بس الشي زلط وإحنا ضابحين. اجلس، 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 وأنا أقول لك. يا أخي عبد الله، خلها على الله. اجلس وسيط لبين الناس. الشي قال لك 1000. ماش داري ما قد وجدنا حق الحلاقة. حق الحلاقة ما هي موجودة، والشي 1000. ما نحصل 100. أنا أشتي 1000. ماشي إن هذا ما ندخل ال100 إلا بعد قبض الله. صلي على النبي. ما قد حلقناش بعد، عاد إحنا لا دخلنا ما قدناش أسبوع. يلا، هيا، هيا، نروح العمل، يلا.